ها هو ولد اختي، يلاه جا من وجده. السروال اللي لابسو انت جاني مزير من الكواس وانت جاك مفطفط. وشو دابا هاد السروال، هاد السبرديله؟ اجي اجي، يلاه الطوموبيل، غندير انا وياك حل اليوم، نفكو هاد الجرة هادي. ولد اختي جا. هادشي هذا شنو كيعني؟ كيعني ان كاع الحوايج ديالي، لا ال oversize t-shirt، لا سراولي، لا سبرديلاتي، ولا كيلبس قدي في كلشي. غادي نمشيو دابا، اختار اي بلاصه، عندك 600 درهم غتشري بها حوايج وما غاديش تقرب داكشي ديالي. ما غتقربش داكشي ديالي. فين بغيتي تمشي تشريهم؟ دابا حسب ال budget، مشينا لجهة برجان، ولكن كلشي تخربيق، غنتصيدو، ما ناخذوش شي حاجه. شنو باغي؟ شنو خاصك نعاونك؟ انا سروال وتيشيرتات، صافي. سروال وتيشيرتات. اجي نديك لواحد المحل وشوف الا لقيتي فيه شي حاجة تعجبك. كاين شلا oversize t-shirt هنا. السلام عليكم. قسيمه الشراء ديال 700، 600 درهم. هذا بالله واش طار الراجل. كيجي غتزيد فكيري. 600 درهم. شكون تيلبس ليا حوايجي تيمرضني. تنجي تلقى شي ريحه ماشي هي هذيك حوايجي، ديك الريحة ديال العرق ديال المراهقه، عرفتيها؟ تتكون مجهده. Bombastic side eye. واش خرج مني؟ اجي من شوية des examens، كيكونوا سراول نيت راه بحال ما هادو، راه بحال الناس اللي لابس فيها. انا نشوف، ما كرهش هذا. لا لا، راه جاك صغير اصاحبي، جاك كبر منك، جاني قدي انا. هكا وبغيتو. صراحة واش جاك صغير. اشو تصارد؟ شوف، انا اللي مدخلو la salle. صافي، ديالك هذا صاحبي. ستري كبير شويه. نعطيك واحد الموديل زوين، داكشي موديل بحال هكا oversize. اول blond ديال هذا. لا، هذا مزوين في ديك ال design اللي فيه اللون. ياك ما نلبسهم باش يوليو يعجبوك؟ هذا غيجي معاك، حسيت. ياك ما نلبسهم ويعجبوك وتبدا تشري؟ ها ندير واحد الحاجه، نلبسهم ونحيدهم ديك الساعة ولبسهم ويتحسبوا ديالك، غيوليو عاجبين ديك المهم ملي الساعة. كنحيدها لك كنتي زوينه، بحال ال plan فين كتحيد سميتو، كتحيد المولايه من فمو، كدوب البنه. باقي خصني نحسن. هذا جاني مزيان، انت مزيان. حطيتها كاملة اخي، outfit. اش بان لك فيه؟ يا ودي راه حنا ما كنلبسوش لبس كيلبس. مزيان. قول لنا اخي، شحال يطلعوا هادو؟ 910 قلت. شحال انت قلتي؟ 900 درهم. شحال انت قلتي؟ شحال عندك؟ شحال قلتي؟ شحال كنتي ناوي انها تخلص؟ عندك 200، هاد بحال 700 عندك. كبار كبار. خاي، الله يعاونك اخاي، تبارك الله عليك. ادي، شكرا. تيساع اخويا، تيساع، صافي، عطيني التيساع.